Imaginez شمسو يولي Superman. Imaginez هوليوود تولي Algérien. Imaginez جايز طريق ما تخافش caméra cachée. Imaginez تضحك تهبل معانا Sans danger. Imaginez كل يوم يكون عندنا Sujet جديد. Imaginez تزهاو معانا حتى نهار العيد. Imaginez ايوه Imaginez اقلب. Imaginez وعلاش لا لا Imaginez مع DZ Joker. واش الولد هذاك ما يدخلش هاي 12 تاع الليل déjà. شوفي يرحم بابك عيطي له شوفي وين راه. J'en ai marre. مغلق. يا يما يا يما على وليدي، يا يما واقيلا ضرباتو طوموبيل ولا دخل فيه كامل. اي يا يما علاش ديري لي هكذا؟ علاش تعذبي وليدك ب l'imagination ديالك؟ علاش؟ انت اللي قصتني ياك. انا ما قصتكش، انا عفستك برك. تزيد تهضر عفستني. ما تكسرش راسك، دوك يقطعوا لك زوج رجلين وتعيش كيما كاع الناس. كيفاش كاع الناس بلا رجلين؟ يما شتي واش راكي ديري؟ ضربوا طوموبيل، ما ضربوا طوموبيل ما والو. هذاك الهم هذاك راهم مع العرايا صحابو راهم في كاش محشاشه، كلاهم كاع دراهمو في الدخان والشمه. انت هذا واش لقيت لي؟ انتوما هما صحابي العرايا ياك؟ علاش ما عجبناش؟ عجبني حنايا ما نخدموش وحنايا نبيعو نضروب ما نخدموش وحنايا نبيعو نضروب وحنايا ما نخدموش. يا كوزا يا خو شبيه ها وقيلا صرعاتو الشمه. Et justement parce que ما يتكيف ما يشم، c'est pour ça صرالو هكذا. هذا كاع بابا. لا لا باين عاود عليا زواج وعنده ولادو ويرقد فيهم. دوكا نكمل لكم الحكاية تاع Chaperon Rouge مع الديب. Chaperon Rouge تلاقى بها الديب في الغابة، قالها يا Chaperon Rouge بالك على روحك، الدنيا هادي مرازي. باك تمسخر بينا الديب يهضر. إيه انتوما باش نرقدكم لازم l'éléphant ينطق. Déjà انت بابا انا انت قريب قدنا. هادي واش حبيت نقول لك، عندك الحق parce que هي t'imaginer هكذا l'imagination معوجة. هاي نكملوا. قال لها مرازي، قالت له يا الديب واش هادو المرازي؟ بابا مازالك مع الديب اللي يهضر. استنى نفهمك. صبروا. لا لا يا بنتي محال محال وليدي عاود الزواج. انا قلبي خبرني واقيلا طلع كاش في سطح وطاح منه. اي اي يما علاه ديري لي هكذا يما؟ انت اللي طحت دوكا من السطح. انت اللي طحت دوكا من السطح. باش طحت لي فوق ال parabole ديالي راح لي ال signal وانا نشوف في الماتش. اسمع لي يا خو غلط. ما بيك والو، تكسر لك غير العمود الفقري برك. هذا ما كان. هذا ما كان. وشحال راهم دايرين؟ اما رابحين بزوج ليستر. ماركا محرز. ماركا محرز هو الاولاني. يا bien. الخطرة الجاية كي طيح عارف كيفاش طيح، بالك زيد طيح لي فوق parabole ديالي. لا نيفيتيهم الخطرة الجاية. نيفيتيهم les paraboles. نزيد لك حاجة، واشن على بالك باللي واقيلا يتكيف كارو 5 10 15 كارو. شتي فيغورات هذوك اللي يدور معاهم، شتيهم ولا ما شتيهمش؟ والله غير يرميو حتى la drogue هذوك. واش بك؟ هيا la drogue la drogue la drogue، اشري عندنا la drogue. دروكتنا efficace تصيبها في كل بلاصة. دروكتنا هايلة. خير عليكم كاين la drogue. كاين la drogue، كاين اللي تشطح اللي تفرح اللي تزهيك واللي تخلويك. اللي تفرح داخل صاحبنا، شوف كاش ولا. راني فرحان. هاك la drogue ديالك. هادي تبعتك تسيد الكروفات بالتربولات. هادي la drogue اللي كنت تحوس عليها. باينة ولادو ما يرقدوش بكري او يلعب معاهم. خلاص خلاص. بالعقل علاه يا ولادي، كنتم ولادي وحكيت لكم خلاص خلوني. شو بيك بابا انت موسوس اللي ما يلعبش معاك خير. بصح هاد اللعبة انا jamais لعبتها، انتم خلقتوها. بابا خي قدنا انت الدنيا مرازي، دوك تشوف المرازي. وقيلا هذوك صحابو العرايا ضربوه بموس ولا كريساوه. بصح ما كنتش تغنوا حنايا ما نخدموش. دوك نغنوا لك حنا نضربوه بالموس. شكون ضربوه بالموس؟ انت راح نضربوك بالموس دوكا. بصح علاه ياك بابا داركم صحابي. اي باباك mais بصح يماك تشوف فينا بلي راح نضربوك بموس. نعجوز. يا مرا خليني ما الدراما تاعك يرحم بابك. راك تسمعي وليدك déjà يضرب يسرق ويدروغي. دقيقة دقيقة، انت واش تبلع تكاسي وزيد ضرب السيد ديرهم في تاع على ضربة. إيه وعلاه انا الشيخ هو يماجيني هكذا، خليه يماجيني. باباه عنده الحق، واقيلا كش ما راح يسرق وحكموه la police تيراو عليه وتوخت انا في وليدي. يا يما يا يما العزيزة، يا يما كيفاش راح ندير؟ دولة زكري تعاك، سلم لي على، سلم على، لا نقول لك سلم على حتى واحد. راني فرحان يا يما، قلبي خبرني على بالي وليدي بلي راهو في السبيطار. زيدي عيطي له يرحم بابك. هاني راح نعيط. عيطي له عيطي له، كرهت انايا. واش راكو سهرانين؟ هذا وين؟ هذا وين هبلت يماك وهبلتني؟ راك تخدع. كيفاش نخدع؟ قلبي راح يحبس. علاش داير لنا هكذا؟ علاش؟ عن بالك ما فقتلكش ياك، ما عن بالكش. ها شكون بيكم؟ طاحت لي ال batterie كنت في الحومه، حبيتو تهبلوني. انا نروح نرقد انا والله. طاحت لك ال batterie، يعطيك الصحة. شمسو يولي هوليوود تولي جايز طريق تخاف caméra cachée تضحك تهبل معانا، كل يوم يكون عندنا.